Bon، قبل ال championnat d'Afrique عملنا sélection في تونس le 6 مارس اللي تقامت في جياس. عملنا présélection تاع Coupe d'Afrique، عملنا championnat de Tunisie، جيت انا الاول، معايا واحد اخر سليم نويره niveau boulangerie. انا الاول في ال viennoiserie وهو الثاني، وهو الاول في ال boulangerie. معنا سي وجدي بركوس اللي هو اخترناه معناها في ال pièce artistique. Bon، مشينا المغرب، عندنا thème خدمنا عليه اللي هو في ال viennoiserie. عندك trois sortes de viennoiserie اللي هي في ال croissant normal، pain chocolat، في ال pain raisin، والبريوش زاد معناها ثلاثة انواع اللي هو في ال brioche garnie وال brioche non garnie وال tresse. مشينا المغرب، معناها حاجة قوية ياسر، niveau عالي ياسر، فما ثمانية بلدان شاركت. الحمد لله، ربي وفقنا اللي نحن جينا الاولى. خدمنا على رواحنا، معناها البلد الوحيد اللي عملنا équipe nationale في ال boulangerie. اما بعد Coupe du monde 2018 في فيفري في ليون، ان شاء الله ربي يسهل لنا زاده ونكونوا موفقين كما في المغرب.